تدمر عروس البادية أو مدينة النخيل. رجعوا أهل تدمر من مخيم الركبان بعد سنين طويلة عانوا فيها الأمرين، عانوا فيها أكثر من حصار، منعت عنهم المواد الغذائية، منعت عنهم الأدوية، عاشوا حصار يعني وعاشوا ظروف ما بيعلم فيها إلا الله. اليوم رجعوا على تدمر، ولكن تدمر مدمرة، تدمر بحاجة وقفة كل السوريين معها. اليوم تدمر عم تعاني من نقص بالمياه، عم تعاني من نقص بالكهرباء، عم تعاني من دمار البنى التحتية بحكم العمليات الحربية والقصف يلي شهدته المدينة الواقعة وسط البلاد. اليوم تدمر بالمدينة السياحية هي قبلة السياح اللي عم يجوا على سوريا، فيا ريت تكون تدمر قبلة للسوريين يلي بيحبوا يقدموا الخير، لأنه والله تدمر بتستاهل وشعب تدمر بيستاهل. تحياتي من نص تدمر لأهل تدمر.